جاي المدرسة من غير غطاء على راسك؟ يما قبل الحصة قالت لي البس عبايه على الراس واغطي وجهي. طيب ايش رايك نزوجك؟ ها ما يضحك. وغطي وجهك وقول انك اختي. ما حد يصدق. بعدين انا احلى منك مليون مره عشان اصير اختك. غالي عليك. ابي اشتري سيك عشان اسابق عبد الله. والله يعني ما تدري بنات ما يكبون السياكل. تصير بشيتك بشتين لما تخسر قدام بنت. أنا تدري زين عن وش أتكلم، تدري ما بيك بيع سيكل لأي أحد. يما منك إذا بغيتي شيء ما حد يقدر عليك. وش عندك واقفة عنده؟ ما أنت فيها، ما فيها إلا سامر جعب. لا تجي، روح حط راسك براس أمك، ما عندكم سالفة غير العرس. يعني شو نسوي فيك الحين؟ نطردكي؟ وكل هذا ليش؟ عشان ما خليتك تشتري سيكل؟ وجدة، تدرين بتزوجك لما نكبر صح؟ أبيك تكونين أسعد إنسانة في الدنيا.